السلام عليكم مشاهدينا الكرام، وأهلا بكم في قناة باس نيوز. إن كنت جديدا معنا فضلا اشترك في القناة وفعل الجرس ليصلك كل جديد إن شاء الله، ونرجو منكم الضغط على زر الإعجاب بالفيديو، فهذا يشجعنا على الاستمرار. شكرا لكم. تستعد الجزائر لاستلام سرب من 16 طائرة مقاتلة ثقيلة من نوع سو-30 MK-Flanker الروسية لتعزيز أسطولها الحربي الجوي ذي 58 طائرة في إطار تحديث قواتها الجوية. وأوضحت ميليتري واتش ماجازين المجلة الأمريكية المتخصصة في الشؤون العسكرية وصفقات السلاح والتكنولوجيا الحربية أن الجزائر كانت قد عقدت صفقة مع موسكو في عام 2019 تقدر قيمتها ب$1.8 مليار لاقتناء 30 مقاتلة روسية جديدة، من بينها إلى جانب طائرات سو-30 و14 طائرة ميغ 29 متوسطة الوزن مجهزة بأحدث التكنولوجيا العسكرية الإلكترونية الروسية، والتي شرعت القوات المسلحة الجزائرية في تسلمها. وحسب نفس المصدر، هذان النوعان من الطائرات الحربية الروسية اللذان يتعزز بهما الأسطول الجوي الحربي الجزائري تتوفر فيهما قدرات قتالية قوية جوية وجوية أرضية وحتى جوية بحرية مضادة للسفن العدوة، قادرة على استخدام عدة أنواع من الذخائر، من بينها الصواريخ المضادة للسفن من نوع KH-35 و KH-31 والصواريخ AG-77 جو الموجهة بالرادار. وحسب تعريفات متداولة لهذه الطائرة عبر مواقع متخصصة، فهي فئة مطورة بالتعاون بين الهند وروسيا عن الطائرة المقاتلة الروسية سوخوي سو-30 كطائرة تفوق جوي لتحقيق السيطرة في الجو وتوجيه الضربات إلى الأهداف الجوية والأرضية والبحرية المعادية في شتى الظروف الجوية باستخدام الصواريخ الموجهة وغير الموجهة. وتتميز السوخوي سو-30 MKA عن غيرها من الطائرات بقدرتها على القيام بدوريات بعيدة المدى والمتابعة والرصد الراداري واستخدام الأسلحة الذكية بدون الدخول في منطقة الدفاع الجوي المعادية، والقدرة العالية على المناورة والقدرة على مهاجمة عدة أهداف في آن واحد ومقاومة وسائل العدو الإلكترونية البصرية. وتؤمن المقاتلة القاذفة سو-30 MKA استخدام الأسلحة التالية: الصواريخ جو المتوسطة والقصيرة المدى المزودة بالرؤوس الموجهة ذاتيا والرؤوس ذاتية التوجيه العاملة بالأشعة تحت الحمراء، الصواريخ الموجهة جو أرض المزودة بالرؤوس الموجهة ذاتيا الإيجابية وشبه الإيجابية والرادارية والليزرية والمتحكم فيها عن بعد، وكذلك القنابل المتحكم فيها عن بعد وبواسطة الليزر. إلى هنا نكون قد وصلنا إلى نهاية هذا الفيديو. شكرا للمتابعة والسلام عليكم.